السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من القناة. اليوم غادي نهضروا على واحد الجهاز اللي كيتستعمل بزاف في الكهرباء ديال الديور والمحلات، هو ال minuterie. تابعوا معايا باش تعرفوا كيفاش كيخدم وشنو الدور ديالو. شنو هو هذا الجهاز؟ هذا ال minuterie كيخليك تتحكم في الضوء اي جهاز كهربائي، كيخليه يخدم غير لمدة معينة من بعد كيطفى بوحدو. مثلا تخلي الضوء شاعل غير 5 دقائق ومن بعد كيطفى بلا ما تحتاج تمشي تطفيه. المميزات ديالو فيه انك تحدد الوقت من 30 ثانية حتى 30 دقيقة. في علامة ديال الضوء، يعني كيخدم مع الاناره. يمكننا نستعملوه بحال الدروج في المحلات التجارية، في الاماكن اللي ما خصهاش الضوء يبقى شاعل بزاف. وهكذا نكونوا عرفنا كيفاش نخدموا ال minuterie بطريقة اللي هي بسيطة وبالدارجه المغربية. اذا عجبك الفيديو ما تنساوش ديروا like، تبارطاجيو وتخليو تعليق ان عندكم اي سؤال. الى فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو فراسكم، سلامه.